فكندخلوا الموقع ديال منحتي او منصة منحتي اللي سبقنا تسجلنا فيها، دفعنا الطلب ديال المنحة. نجيو هنا لهاد الثلاثة الشرطات اللي كاينين الفوق، كنكليكيو عليهم، كنديروا خدمات الكترونية، ايداع الطلب، يعني الا بغيت تسجل من جديد. تتبع الطلب هو اللي كيهمنا، كنكليكيو على تتبع الطلب. كما كتشوفوا كيعطينا الواجهه، كيقول لك الخانة الاولى هنا كنديروا رقم مسار، وهنا رقم تتبع الملف، وهنا كنديروا داك الكود اللي هو قدامنا بالاحمر بحروف وارقام كبيره، وكنديروا دخول. صافي، وكيعطينا الملف ديالنا فين راه واصل، مانا مرحله، واش تقبل واش ترفض، وهو اللي كاين. واحد المعلومة مهمه، بزاف ديال الناس كيقول لك واش داك الوصل مهم؟ حتى بالنسبة للناس اللي ما تحمل لهمش الوصل او ما توصلوش به او توضر لهم، فراه يمكن لهم يديروا تتبع طلب المنحة ديالهم بلا وصل، من خلال يعني كتنقر هنا لا.